بسم الله الرحمن الرحيم. تحية طيبة لكل متابعينا. اليوم راح نصلح كارت غسالة فول اوتوماتيك نوع ال جي. اول شي فحصنا الفيوز لقيناه سليم، شكل المحولة ما بي اي مشكلة، فاضطرينا الان نفتح اسفل المحولة. هذا النوع من ال جي بشغلة كل السهلة، يعني عطل المحولة غير وارد لانه بيها حماية، فراح نعلمكم شلون نرفع الحماية عنها. أول شي نفحص المداخل 220 ونشوف ماكو أي تأشيرة، معناته أكو قطع بالدائرة. المفروض تقرأ عندك 740 تقريبا بالأومية. فتحناها الفتحة هذه، لاحظ هنا 3 نقاط وأكو زجزاج خلينا نسميه، هي هاي المقاومة. فنسوي توصيلة بين النقطة الأولى والوسط. هي هاي شغلة مسوينها شركة ال جي، فتنقطع دائما الحماية مالتها. نجي نفحص، راح تشتغل عندك بصورة صحيحة. فالمشكلة كلش بسيطة، يعني ما يستوجب أن تفتح المحولة. بعد ما تسويها تخلي لها بخاخ أمير احنا نسميه، وتيب شفاف حتى نمنع الرطوبة أن تدخل إلى الداخل مالته. هنايا ذني عبارة عن ترياك اللي قلنا عليها، وهذا هو ريجوليتر 5 فولت. هذني راح اسوي لكم درس عنها. هذا شكل الواجهة الأمامية مالت ال جي، فحبيت أوضح لكم الفكرة، وشكرا لكم.